ده ايه ده؟ ده ربطو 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 ده ايه ده؟ ربطو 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 يا ماما ربطو ربطو ده هو اي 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 غير الإسرائيلي ده. ها اي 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 ده إسرائيلي؟ اي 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 ودول ايه دول؟ ده يعني هم ده الإسرائيلي وربط دول؟ ربط ربطهم ليه كده الإسرائيلي ده؟ ربطهم من ايه ده؟ ربطهم من رقبتهم دول ولا ايه؟ إسرائيلي وحش قوي.